في وسط إيطاليا كاين وحدة من أصغر الدول في العالم، كانت عندي الفرصة وزرتها في شهر ديسمبر الماضي. هذه هي سان مارينو، أقدم جمهورية في العالم، تأسست عام 301 ميلادي على يد واحد البناء المسيحي اسمه مارينوس، هرب من الاضطهاد تاع الإمبراطورية الرومانية. اليوم عدد سكان البلاد 35 ألف نسمة، لغتهم الإيطالية، وبلادهم مشهورة بثلاث قلاع تحيط العاصمة تاعهم، وكامل الناس في أوروبا يروحوا يزوروها. نظام الحكم في سان مارينو ما عندهاش مثيل، عندهم زوج رؤساء يحكموا في نفس الوقت ويتبدلوا كل 6 أشهر بالانتخابات. تقليد قديم حافظ على الحرية ومنع أي ديكتاتورية تنوض في البلاد. سان مارينو ماشي عضو في الاتحاد الأوروبي، لكن عملتها اليورو، والتسوق فيها tax free، معناتها معفى من الضرائب. بزاف ناس يروحوا لها غير باش يتسوقوا. فيزا شنغن تدخل بها لسان مارينو، ما كانش مراكز حدودية. أقرب مدينة لها هي ريميني الإيطالية، من تما تركب البوس ب4 يورو وتروح بسهولة مباشرة لسان مارينو، 40 دقيقة وانت وصلت. احكم الباص وروح شوف دولة جديدة، وما تنساش تختم جوازك في مكتب السياحة كتذكار. سلام.